عليكم، صباح الخير. اش بين نقول لكم؟ صباح الخير ولا تصبحوا على خير. المهم 2:15 هادي وانا ان شاء الله غادية بنمشي لمحطه تاع الكار باش نشد الكار. تما كاين نمشي ان شاء الله انا ودندون، غادي نمشيو نسافروا ان شاء الله بجهد الله المغرب. ماركو، اوليتكو إيكافا ميدان مينا يدني ها. Kyllä, yes. Paljon. قلت لي واش بتوحشنا دندون. 400 metriä tultu vasta garas. داني. Onko ikävä? Mihin menossa? Missä? فين غنمشو؟ ويه كاع بنمشو في الطيارة لفين؟ المغرب؟ Sano Marokko. Marokko. ها انتم معايا تشوفوا هاد الرحلة ديالي كي غدوز ان شاء الله. نتمنى كلشي يدوز بخير وعلى خير، كلشي هو هذاك. داني، فين غادي؟ Marokko. شوف فيا، فين غادي؟ يلا سير شوف دندون ديال المغرب. ها حنا وصلنا ان شاء الله للمطار. الله شحال زوين تسافر بلا bagage، صويكي صافي وسيرفيتي وسبرديلتي ومديماريا خفيفة ظريفه. وداني جرب بلي زدو فيها جوج لبيسات، شكون عندنا 3 كيلو. وحنا غادي ان شاء الله ندوز كلشي بخير وعلى خير والامور كلها مزيانه. شوف ولدي حويدك تبارك الله عليه، جبت ليه، sorry، جبت ليه هذيك الصمته ديال اللي مالفه ندير ليه، ديال اللي ندير ليه، ولكن ما غاديش نديرها ليه حتى المطار تاع لندن، حيت المطار تاع لندن هو الكبير، ما هنايا غا صغيور وداكشي معروف كلشي. وداني في غادي؟ تسنى تسنى، في غادي؟ Marokko. عفا ولدي، قال لك غادي هو ال Marokko. حاجة هي تسافري بحال هكا بال serviette، واو والله الا يا سلام الراحة. سميتها لين تكوني. شوفوا مازال عندنا تقريبا 4 سوايع ديال l'escale هنا. هذا بيمشوا دابا. شريت لي واحد التبان وانا خاطري ما عاودش لكم عليها. المهم بنجبد عليه دروك، بندخل هاد الطاقيات، نشوف اللي قلت لهم شي بلايصه في هذيك البليزه ونجبد عليه. ياك داني؟ داني ولدي ظريف، ياك انت ظريف؟ لا، انت اللي بتاكل. لا، انا ما بغيتهاش. كل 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 باش نمشيو lentokone. ها كل، قال ليه بلاش كل. ندري والله يهضر بالمغربيه. وهنا جيت الناس هنايا واحد شويه، شوف راه هو داني، حيت باقي لينا 4 سوايع. اجي تعالى تنس، تعالى تعالى تنس حدايا. قلت لكم باقي لي 4 سوايع عاد باش يتحل ال gate، حتى انا جيت دروك حدا ال gate، حيت عندي الطيارة مع 59 ودروك يلا 6:30. اجي ناس حدا مامي. شوف، يلا تصبحوا على خير، تلاقاو ان شاء الله في لندن. سلامه. You love me؟ عزيزة عليك مامي بزاف ولا شويه؟ بزاف ولا شويه؟ بزاف ولا شويه؟ شوية. شويه، ماشي paljon. ده. عزيزة عليك انا بزاف ولا شويه؟ صح. بزاف. المغرب زوين ولا شين؟ مام. المغرب زوين ولا شين؟ مام. المغرب زوين ولا شين؟ زوينه. هذا بيولي يقول لي هذيك 2 عامين ما جيت المغرب، قال لك المغرب زوينه. يلا سير. ها حنا قربنا نوصلوا لندن، بقات لينا شي ربع ساعة ونوصلوا ان شاء الله. عندو الناس، انا ناس الصراحة اختي موالفة كاع ما الناس في الطيارة، ولكن هاد الخطرة ناس تخبرت. ايوا الحمد لله. هذا عاوتاني درت لي ديك الصمته. السلام عليكم. السلام عليكم. عفا داني. درت لي عاوتاني، سير سير مشي. شوفوا واعره، درت لي هاد الصمته هادي حيت هاد المطار تاع لندن كبير. عارفه اختي تجلى ليا ولدي ولا شي حاجه، نبقى نعود نقلب عليهم نلقاه. المهم هنا وصلنا الحمد لله للمطار تاع لندن. غاديين باش نمشيو نشوفوا داك ال passeport وداك الشيء ومن بعد نمشيو. نصحكم العيالات، شروا لولادكم هاد الصمته، راه واعرة السفر. تبارك الله عليا، عندي واحد العقل دماغ. اي فاش نهبط المطار كنحفظ، حفظت هذا حيت هذا ديال لندن. ديك الخضرة كندرت فيه l'escale وكان عندي، كان خصني نجي لهاد البلاصة هادي عاوتاني باش نمشي نشد ال train، ال terminal الاخر اللي فيه ال départ. غادا عندنا، حنا غاديين، حنا دابا ركبنا في ال train خاويين ودندون. Welcome to the shuttle for Gatwick North Terminal. وحنا قاعدين نتسناو نشوف واش مقاد عندنا. شوفوا شعري زمتني وانا ندير نجمع بالشيته تاع سنين، زمتني وجمعت بهاد الشيته تاع سنين تاع داني. شوفوا جينا انا ودان داني لهذا ال restaurant باش ناكلو نتعالجو. فراسكم واحد الحاجه، طاحت ليا خاتمي ديال هاد ال bracelet هذا، هاد ال bracelet ال vis ولا سميتو، طاحت ليا. ما عرفت واش طاحت ليا في المطار في هلسنكي ولا نعس، ما عرفتش فين طاحت ليا. المهم انا كنت كنبكي حيت نعست، بقيت نبكي حتى نعست حيت توحشت تما. يلا بلاتي نهضر. توحشت تما بزاف بزاف وتمنيت لو كانت وتشوفنا عاوتاني جايين انا ودندون وانا جاية عامره، ولكن رجا في الله دايما الله تعالى. لكن واخا هكاك راه بتكون، ما غاديش نبكي، واخا هكاك بتكون فرحانة في قبرها يا سيدي ربي وترزقها الرحمة والبوجتي وما فاطمة وخالتي الزهرة حتى هي. المهم الناس اللي عنده والديه يتهلا فيهم، حيت داك les best moments اللي كيكونوا زوينين في الحياة وما كانوش عندك والديك لا ما كتحسي بهم مزيان 100%، ولكن ماشي مشكل دايما الله. المهم حنا مازال باقية لينا الطياره، عندنا مع 4:30 وهذه يلاه وقيلا شي 2 ولا شي داكشي. جينا انا وداني نتغداو، شديت ليه هو واحد همبرجر ديال الدجاج وانا شديت ليه واحد البيتزا. المهم شديت هاد البيتزا حالتها حاله بزباله فلوس ومشينا يلاه كلت منها جوج مرصوات حاشا نعمة مولانا، الدنجال والبصله والفلفله. وداني شديت ليه هنايا همبرجر ديال الدجاج، ها هو باقي بامانتو، ولكن بين نديه نجمعو ليه تيجي الجوع في الطياره. ها هو نمشي نديه شوية الالعاب يلعب. وها حنا يلا تحلت ال gate ودروك غاديين حدا ال gate ديالنا. الصراحة ما كذب عليكم وليت كالشرويطه باينة فيا، وليت كنحسوا لي فوق الزرب. وحنا ان شاء الله غاديين طريق السلامة لينا والجميع يا ربي. وحنا دروك بنمشيو نتانستالاو في بلاصتنا، يلا سير نمشيو ان شاء الله نوصلوا بخير وعلى خير. الدري هي قال لي بنولي كاع عند بوانايا. ايوا لندن فيها الشتاء، فنلندا فيها الثلج، المغرب يا ربي يكون فيه الصح. انا وداني تانستالينا في بلاصتنا، الله يوصلنا على خير يا ربي. فراسكم ناس دامت لي تقديت اول مرة واش العموريه اللي دارت لي هاد الناس هادشي دانيا وحده وناس نعسنا. جاتني هادي اطول رحله دوزتها في حياتي وحق الله، دورت نوصل والله لا جاتني طويلة. دروك تاني برجع الناس حمدت الله وشكرته بهاد العموريه ما نقعد الراس، واخا اللي كلتها نردها ونتقيا وداكشي خاطر مقلعه، ولكن الناس اصلا نقص. شوف دندن مسكين مسكين، شفت هاد الدري انا عايش معايا العذاب، يزينو هكا الزينات. بقات لينا 20 دقيقة وحنا في بلدنا العزيز. يا مراكش قالوا بعيد، يا فين خلا وتريد، يا سيدي بن عباد ما يفرطش فيه. واحد المرة تشوف فيا وتخاف. Welcome to مراكش، welcome to مراكش. جاو معانا قوة هذوك اللي الهنود، هاد الطيارة عامرة بالهنود. It's first time to come to Morocco. Yeah, first time. Welcome. Thank you, thank you. I hope for you it's beautiful holiday. Oh yeah. You're from Morocco. Yes, I am Morocco. ولدي ولدينا سنة ناس ونط عليه. دندون دندون، welcome to Morocco. Tervetuloa Morocco، tervetuloa، welcome to Morocco. مرحبا بالزين ومرحبا بالزين في بلادو ومرحبا بالزين في بلادو الثانية. وقولوا مرحبا الزين هوزة. شنو تاني؟ تاني. وقولوا مرحبا الزين هوزة. انا ولدي الزين. وقولوا مرحبا الزين هوزة. الزين يا خوتي بلادنا، ياك داني؟ بلادنا زينة، الزين بلادنا. شوفوا تا ولدي راه عزيز عليه المغرب. الله، عرفتوا كتحطكم ديك الطيارة، وحق الله العظيم الا كيتفاجى فيها القلب. انا بعدا مع واخا انا عندي كيكون عندي شوية النقص وداك الشيء، ولكن كتفاجى ليا والله. شو déjà ليا بترد لي زعما، بترد لي زعما الصرف. بصحتكم، على سلامتكم. الله يسلمك. جا رشيد. كي داز الطريق هي هذيك؟ وشوف ولات ماشي بنت مزيان. خالتك كي الشرويطه، مالنا اللوحة مالنا الطريق. وراه السفر هو هذاك، ما عندك غير تصبري. يلا درك بنشدو نيشان ان شاء الله لبلادنا. يلا الرشيد ديالينا. اسمع رشيد، السلام عليكم. سمعتوا؟ اه ولا. اش قول؟ ما شتي قلت ليه قول كرواسه، قال لي بلاش. احنا يلا ان شاء الله علمت. شادين الطريق ديال اكادير، بنمشي ان شاء الله لاكادير. نتمنى ال vlog يعجبكم وتهلاو في روسكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا like، ونشوفكم في فيديو واحد اخر. ودروك الدوران تفواج مع العائلة ونبدل الجو باش يخرج شي فين يجي شي. يلا تهلاو، وشتكم على خير، وقولوا لي في الكومنتات كاملين على سلامتكم الطروي بها. يلا bye bye.